أذلالكم والله يعلم والإذا ضيقنا أولادهم حوليها من ماضية مرجعة وعلى المقدر رزقهم بالمعروف لا تكلم من الله هذا ولدها لا مولود ببلغه وعلى المسلم سلوك فإن فسادا عن أراد منه بصبر فلا عليهم أن تطيعوا لكم فلا عليكم أعطمتم وأعطم بالمعروف الله أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله خبير فلا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وكنتم في أنفسكم أعلم الله أنكم تذكرون إلا أن تكونوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح يبلغ الكتاب فاعلموا أن الله يعلم في أنفسكم واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره والمقتدر متاعا بالمعروف على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فقد فرضتهن فريضة لا يؤمنون ويعفو الذي به عقدة النكاح ويعفو أقرب للمعروف ولا تنسوا الفضل بينكم الله تعملون حافظوا على الصلاة والصلاة لله قانتين خفتم فرجالا أو ركبانا إذا أمنتم فاذكروا كما علمكم ما تكونوا تعلمون والذين يخافون منكم ويذرون أزواجهم ويستحيون نساءهم متاعا إلى الحول والإخراج فإن خرجتم فلا جناح عليكم فيما فعلتم من أنفسهن معروفا هذه الحكيمة بالمعروف حقا على المتقين ذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون الذين خرجوا من ديارهم قلوب فقال الله رسولهم منها يذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون فقالوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا